قلت له تصبح على خير. فأنا عم بقول تصبح على خير لعدنان مو للسجان. السجان قال لي الله لا يصبح فيكي ولا عظمة سالمة، فوتي فوتي. نوارة يلا انزلي من حضن أمك، خلصت الزيارة. فوقتها صحيت، هي ما زيارة، ماما رجعت لعندي. وقت اللي طلعت لفوق وشفته أنا ما عاد طلع معي الحكي. فيقتنا طلعت من الجهة الثانية، صارت تغني لشو الحكي طالل علينا أمر. أنا لينا وفائي، مهندسة مدنية، تولد عام 1959 من مواليد حمص. اعتقلت عام 1987 وأفرج عني بال 1990. ما أحلت لجهة قضائية وكان توقيفي عرفي. بال 1980 بعد مواجهة النظام مع الإخوان المسلمين وأحداث حما، وبعد ما قدر النظام يسيطر على الساحة وينهي الحضور السياسي كان للإخوان المسلمين بفترتها، اتخذ قرار بإنهاء الحضور السياسي لكل شيء معارض له بالساحة السورية. ما كان في إمكانية على الإطلاق لأي عمل سياسي علني معارض للنظام بفترة الثمانينات. لما أنا بلشت بالعمل السياسي كنت بأواخر سنين الجامعة تبعي، كان عندي إحساس إنه في شيء لازم ينعمل لينرد هذا الظلم، ولو كان هذا الشيء كتير صغير وكتير بسيط ويمكن هو يحفر بالصخر. وبعتقد ما كنت أنا كتير حالمة بإنه أنا رح أقدر أغير، لكن كنت أحس إنه أنا عم بعمل واجبي، إنه في شيء حدا لازم يقول لأ. من خلال علاقتي بوسط حزب العمل الشيوعي أنا تعرفت على زوجي عدنان محفوظ. تزوجنا بال 1981. هو كان بوقتها عضو لجنة مركزية. أن تكون معارض يعني أن تعيش حالة عدم الاستقرار. تفكري طويلاً قبل ما تقرري أنك تنجبي، أنه أنا بدي أجيب طفل حمله خياري، ولا لا ما بدي أطفال أبداً. يعني إنه تكوني حاسة بالخطر بكل لحظة من حياتك. يعني إنه إذا مشيتي بدك تروحي تشوفي رفقاتك، تتلفتي وراكي إذا في حدا متابعك ولا لا. حالة عدم استقرار بالحياة وقرار ما سهل. بال 1984 هو انطلب واضطر يغادر البيت، صار ملاحق. بال 84 هن أخذوني لمدة ساعة، سألوني عنه ورجعوني على البيت. من ال 84 أنا كنت عارفة إنه بأي لحظة أنا ممكن يصير علي أي شيء، لأنه زوجي مطلوب. كنت عايشة ملاحقة ومراقبة بشكل دائم. وقت اللي طلع عدنان من البيت كان عمر بنتي نوارة سنة وكم شهر تقريبا، وكنا أنا وياها لحالنا. كنت موظفة، كنت اضطر إني أنا يعني قوم بكل الأمور اللي بيلتزمها البيت كأم وكأب بنفس الوقت. بنفس الوقت كنت أنا روح شوفه، فكان مفترض كمان أمن حالي بمعنى الأمان الشخصي مشان هو ما يعتقل نتيجة إني أنا بدي روح شوفه.
سواء أنا أروح لعنده أو هو إذا إجا على الشام. بال87 النظام اتخذ قرار إنه ينهي حزب العمل الشيوعي، فصارت حملة اعتقالات واسعة جدا. كان زوجي وقتها مكتب سياسي. أول يوم للحملة بالصدفة اعتقلوا 2 من أعضاء المكتب السياسي وضلوا 3 مطلوبين هربانين، فقرروا يروحوا يجيبوا زوجات ال3 وكنت أنا وحدة منهم. ف ليلتها بالصدفة كنت أنا وعدنان، كنت برا البيت وكنت أنا وعدنان، كنا على موعد ببيت أحد الأصدقاء وتأخر وأنا ناطرته، ما كان في حدا بالبيت وتأخر كتير وهو اللي إجا. فلما إجا قال لي اعتقل فلان وفلان، وقال لي محتمل بكرة الصبح بكرة يجوا عليكي أو يصير أي شيء، فخدي احتياطك. رحت تاني نهار الصبح على شغلي، داومت بشكل عادي. طلعت المساء على البيت لقيتهم الشباب قاعدين بالبيت واخدين راحتهم وطابخين ومتغداين وكل شيء تمام يعني. وقت اللي وصلت طلبوا السيارة واخذوني. كثير كثير كان حظي منيح انه انا نوارة ما كانت عندي وقتها. فأنا رحت على فرع فلسطين وضليت فيه. كان السؤال كله وين عدنان وين عدنان وين عدنان. يا أمينة على أساس إني ما عم تشوفي عدنان وما في 3 سنين ما صار لك ما شايفتيه، وينه عدنان؟ وينه عدنان؟ ليش ما عم تحكي وينه عدنان؟ ها؟ عدنان وينه؟ هن كان بدهم عدنان وهن كانوا مدركين يبدو إني أنا كنت معه، ففورا كنت تحت التعذيب. هلا أنا واضح إني سمينة، كنت أنحف بكتير بس كمان كنت ناصحة. فأول ما دخلت هن حطوني بدولاب السيارة العادي تبع السيارة العادية يعني، وبلشوا يضربوا فيي. من الألم تبع الضرب كنت مخنوقة، كنت حاسة إنه أنا ما عم باخذ نفس والدولاب كتير ضاغط علي. وهن كانوا عم يسألوا وين عدنان وين عدنان وين عدنان وين عدنان، وأنا عم أقول لهم إلي 3 سنين ما شفته. فآخر شيء قلت لهم خلص طلعوني وبحكي لكم، بس وأنا بالدولاب ما بقدر أحكي، طلعوني وبحكي لكم. فوالله هن طلعوني من الدولاب يعني إيه وين عدنان؟ طب ليش ما بتصدقوني؟ والله أنا إلي 3 سنين ما شفته. فرجعوا بدهم يفوتوني على الدولاب، فأنا كنت ما عندي استعداد أفوت على الدولاب أبدا. فهن يكبسوا وأنا قاوم وقول لهم أنا ما عم قاوم، الله وكيلكم أنا ما عم قاوم، بس ما بيسعني، أنا سمينة وهذا الدولاب صغير ما بيسعني. فراحوا جابوا لي دولاب تبع شحن. حطوني على الكهرباء لا حتى يعني خلص ما عاد قادرة أقاوم، صار جسمي كتير يعني ما عاد في مقاومة أبدا من جسمي. رجعوا فوتوني بالدولاب مرة ثانية، ورجعوا بقى صار تناوب بين الكهرباء والضرب وأنا بقلب الدولاب.
التعذيب كتير، صرخت كتير. كنت حاسة إنه البكي هو ضعف، هو قهر، بينما الصريخ هو يمكن رد. فكنت عم صرخ. مرة واحدة بس صرخت باسم عدنان، فحسيتهم انتشوا، فبطلت، ما عدت عدت اسمه. بالليل وقت اللي خلصوا ما نزلوني على الزنازين لتحت، حطوني بغرفة فوق أنا وصبية تانية بين يعني غرفة مكتب مثل اللي كنت أنا قاعدة فيها، بين الغرف تبع المكاتب اللي بيعذبوا فيها. ضليت فيها لهي الغرفة 12 يوم. لما نزلوني لتحت على الزنازين ما كان هاممني إنه أنا خلص قعدت، مع إنه كان واضح إنه مفترض إني أنا انزعج وقتها إنه أنا خلص قعدت، يعني لأنه أنا فوق معناها لساتني ضمن ما مقررين إبقائي ولا الإفراج عني. لكن نزلت على الزنازين ما أنا قعدت أنا، بس ما كان هذا هاممني. كان الهاممني إنه أخيراً أنا نزلت لتحت وما عاد عايشة بين أصوات التعذيب، لأنه هدول 12 يوم تبع أصوات التعذيب كانت مؤلمة جداً. كنت أنا أسألهم إنه بآخر الليل إنه أنتوا كيف فيكم تعيشوا؟ أنتوا بتروحوا على بيوتكم بتبوسوا أولادكم بتضموهم بشكل عادي؟ أنتوا بتحبوا نسوانكم؟ أنا كنت بالمنفردة تحت، شي 4 5 ركضوا فتحوا باب المنفردة وشدوني من المنفردة ومبسوطين وعم يضحكوا وعم بشدوني، يلا اطلعي لفوق اطلعي لفوق. فأنا عم أقول هدول ليش عم يطلعوني؟ شوفي وليش هيك كل هالقد يعني محتاجين؟ طلعوني وهن عم دفشوني دفش على الدراج. وصلت فتحوا باب غرفة وفوتوني. كانت الغرفة عبيانة فيها هيك الكثير من الرجال. دفشوني بيناتهم وبعدوا هدوليك. كان في بالأرض شخص قاعد مدمى، كان عدنان. أنا بهديك اللحظة أنا ما كنت بعرف إذا هو قايل هو مين ولا إذا جايبيني لحتى أعترف عليه هو مين. فأنا وقفت وماني عرفانة شو بدي أتصرف، إنه إذا سألوني هاد مين أنا شو بدي جاوب. يا مدام لينا، جوزك هذا ولا مو جوزك؟ جوزك هذا ولا مو جوزك؟ بهديك اللحظة واحد منهم بيقول هاي جبنا لك عدنان. فعرفت إنه عرفانينه، دخيت على الأرض وضميته، ما حكيت ولا كلمة. شدوني وسحبوني برا الغرفة. بهذا الوقت كان هو عم بيقول لينا لا تخافي ما بيخوفوا. وبعدين صرخ. فيما بعد عرفت إنه واحد منهم ضربه بكندرته على عينه، برجله شاطه على عينه. أنا لما سمعته صرخ صرت سب بصوت عالي جدا، يعني سب وصرخ أبوكم وأبوكم وما خليت مسبة. فتكاتروا علي، صاروا يضربوني على راسي وعلى على جسمي وعلى كتافي وينزلوني على الدرج وهن عم يضربوا فيي. وصلوني على المنفردة بس تركوا الباب مفتوح. عذبوني بصواتهم، ولأنه أنا قلت لهم إنه كيف فيكم تسمعوا أصوات التعذيب، فهن قرروا يعذبوني بصواتهم. كنت أنا عم بسمع الصوت فوق، قاعدة تحت بالمنفردة وعاملة هيك، عم حاول خبي حالي، عم حاول ما أسمع، عم حاول أختفي هيك. هاي كانت أقصى لحظة. بعد ما اعتقل عدنان اجت نوارة، انه طب خلاص انا اللي كنت عم بتحمل مشان ما يجي اجا، بس انا وين مسؤوليتي تجاه هاي البنت اللي انا تاركتها؟ كانت تيجي بمنامات
فيها عتب. كنت شوفها بالمنام مشعثة الشعر مثل ما بيقولوا يعني، وجاية عم تقلي ليش تركتيني؟ طبعا نوارة بعد ما طلعت من السجن سألتني هذا السؤال، بعد يومين ثلاثة من طلعتي من السجن أو أسبوع بالكثير. نوارة سألتني، كان عمرها 7 سنين، ليش اثنيناتكم؟ هلا هن وقت اللي بدهم يجيبوكي من المنفردة ما بيذكروا الاسم، بيذكروا رقم المنفردة. فأنا كان اسمي يتسع. هلا أنا وعدنان قعدنا بفرع فلسطين ما يقارب 3 سنين سوا، كان بيناتنا حيطان. بالفترة الأولى وقت فترة التحقيق أنا كنت بالمنفردات، هو ضل فوق يمكن شي 20 يوم. نزلوه على منفردة تانية بالجهة الثانية. وقت نزلوه أنا سمعت صوته وعرفته. فبعد ما صار بالمنفردة دقيت الباب وطلبت أطلع على الحمام. أنا ما بدي أطلع على الحمام، بس أنا بدي إياه يسمع صوتي. فالسجان أدرك، شو بدك يا تسعة؟ قلت له بدي أطلع على الحمام. فطلعني. بالرجعة قلت له تصبح على خير للسجان، وذكرت اسمه للسجان. فأنا عم بقول تصبح على خير لعدنان مو إله. قال لي الله لا يصبح فيكي ولا عظمة سالمة، فوتي. بعدها انتقلت أنا على الجماعي على المزدوجة. انتقل عدنان على منفردة على حياتي، فكنا نحكي مع بعضنا بلغة المورس. هو ما في يحكي صوت، ما في يحكي غير نقر، لكن هو ما كان يقبل إني أنا أحكي بالنقر، كان هو بده يسمع صوتي. فكان يحط إذنه على الحيط وأنا حط تمي على الحيط وسكر بإيدي هيك وأحكي. بهديك الفترة ما خليت السجان يفيقوا ولا مرة. كنت في أنا الصبح على أول حركة من السجن وأركض فيقه. كنت مصرة إنه يحس إنه نحن عم نفيق سوا، وتخيل إنه نحن ما لنا بالسجن. هو كان بالمنفردة يطلع على الحمامات كانت بتبين من ثقب الباب تبعنا. فأنا كان عندي، هو كان يطلعوا على الحمامات 3 مرات بالنهار، فأنا كان عندي 3 مرات باليوم أنا واقفة على ثقب الباب مشان اتفرج عليه وهو طالع على الحمامات وراجع، وهو عارف إنه أنا عم شوفه، فيعمل لي مثلا شيء أي حركة هيك فيها تحية بدون ما ينتبهوا السجانة على الموضوع يعني. كنا نتراسل، كان في التقى حدا ظريف كنا مسمعينه حمام الزاجل، كان ينقل رسائل بيني وبينه. بعد فترة من وجودي بفرع التحقيق اجى عدنان على فرع التحقيق، فزوروني اياه بفرع التحقيق. هو كانت اقامته بفرع التحقيق قصيرة، نقلوه بعدها على تدمور، وترك لي ساعته وقت اللي طلع. هاي ساعته، ساعتني لابستها. ترك لي ساعته وراح على تدمور هيك. أنا تقريباً من القلة اللي نزاروا بفرع فلسطين. بالتالي كنت شوف نوارة، بس كنت شوف نوارة بالزيارات يعني، وهذا له وجعه الثاني اللي لحاله يعني وحدة من المرات مثلاً كانت الزيارة بمبنى تاني غير المبنى اللي أنا فيه، فخلصت الزيارة وعم بيرجعوني، ونوارة وبيت جدة طالعين كمان، وأنا حاملة أغراض الزيارة اللي جايتني وراجعة. فنوارة بتصيح من وراي ماما، فأنا حطيت من إيدي وبدي اندار لعندها، بصيح في السجان، والسجان اللي كان جايبني كتير قاسي، شيلي ومشي لا تطلعي لورا.
فما قدرت حتى اندار لورا وإلا ماما حبيبي روحي مع التيتا أنا بجي بعدين. ما قدرت حتى أقول هاي الكلمة. شلت وكملت ومشيت ونزلت لتحت عم ببكي. أنا ما كنت الأم الوحيدة، نحن كنا مجموعة من الأمهات. موضوع أولادنا كان كتير ضاغط علينا. يعني وحدة مثلا 3 سنين ما شافت أولادها أبدا، الثانية دبروا بيت حماها زيارة بالزور، جابوا أولادها 2 وإجوا، بس اللي جايبتهم مرت عمهم، فإنه مرت عمهم ما بيحق لها تزور، فبيطلعوها تزور أولادها الاثنين اللي هن أطفال، الكبير فيهم قد نوارة، البنت الثانية أصغر، لحالهم على الشبك. كنت حاسة بالذنب تجاه أمي وتجاه بنتي، حاسة أني أنا عذبت الاثنين. كانت الأيام هيك عم تمضى، وكانت الأيام كان مجرد إنها تمضى الأيام قاسية، لأن إحنا ما كنا بسجن، إحنا كنا بفرع فلسطين اللي هو التنفس فيه كل 6 أشهر مرة، واللي ما في زيارات غير 1 أو 2 بينزاروا. مع هذا النظام ما فيك تحسبي. كان الوقت مفتوح، ما كان عندي إحساس إنه أنا رح أطلع قريب، ما كنت بعرف إمتى رح أطلع. بعد ما يقارب 3 سنوات قرروا نقلنا على سجن دوما. تخيلي إن نحن كنا رايحين بالبساطة عم نغني، كنا حاسين إنه طالعين للسفراج، وأخيراً خلصنا من الكابوس اللي اسمه فرع فلسطين. وصلنا على دوما، بدوما رفضوا استقبالنا، قال ما عندهم أمكنة. صرنا نترجى لمدير السجن إنه كرمال الله سأل رفقاتنا، بننام كل 3 على فرشتين، سأل رفقاتنا اللي جوا، هن رح يقولوا لك إيه، بيساعدونا، استقبلونا الله يخليكم. فأصر مدير السجن إنه يرفض استقبالنا، فركبونا ورجعونا على فرع التحقيق. رجعنا على فرع التحقيق عم نبكي، فبيخبروا كمال يوسف كان رئيس الفرع إنه هدول البنات هيك قصتهم ورفضوا بدوما استقبالهم، فبس إنه راحوا عم بيغنوا ورجعوا عم يبكوا. فبيستقبلنا كمال يوسف وسألنا ليش نحن معتقلين، فحكينا له، فقال إذا هي قصصكم أنا حأرجع أرفع الملف تبعكم ونشوف شو بصير. فتح ملفنا للتحقيق مرة أخرى، والبنات كلهم ما عليهم شيء، فإجاهم الإفراج وطلعنا. وصلت على بيت أهلي، أنا دقيت الباب، فتح الباب أخي، ما حكى ولا كلمة، بس ضمني. طلعت أمي شهقت لينا وضمتني. بنتي ما كانت عند بيت جدة أهل أبوها. أول يوم ما شفتها اضطريت تسافر تاني نهار لأنه هني كانوا بالضيعة لحتى أطلع أشوفها. وقت اللي وصلت طل عمها من الشباك، قال لها نوارة أمك هون. قالت له ما بطلوا تمزحوا معي انتوا تتغلظوا علي. وقت طلعت وشافتني نطت تعبشقت فيي، حطيت اجريها هيك على خصري وضمتني، وكانت عم ترجف لدرجة اني انا خفت عليها. فجوز عمتها بيقول لها نوارة يلا انزلي من حضن امك، خلصت الزيارة. فوقتها صحيت، قالت له هي ما زيارة ماما، رجعت لعندي. وقت اللي انفتحت الزيارات لعدنان بعد طلعتي بشي 2 سنين، بذكر عدنان بعت لي رسالة قال لي ما حكيتي لي عن تجربة المعتقل، اكتبي لي عن تجربة المعتقل. فأنا كتبت له وقتها إنه الأقصى واللي بينحكى فيه هي تجربة ما بعد المعتقل، لأنه بالمعتقل في قصة سجين وسجان، ففي شيء بيفرض عليكي تصمدي، شيء بيقول لك إنه أنت عم تحافظي على وجودك،
فأنت عم تواجهي شيء بيخلق عندك قوة. بعد المعتقل أنا منين بدي آكل، منين بدي أعيش، كيف بدي أشتغل، وين بدي أسكن، كيف بدي ربي بنتي، كيف بدي أعيد لها إحساسها بالأمان. يعني استحقاقات الحياة اللي هي ما بتكون بالمعتقل موجودة، أنت بترجعي تواجهيها بعد المعتقل. الحقيقة هذه ضريبة إنك تحاول تكون إنسان بوجود الاستبداد. كتبت له لعدنان على الفيسبوك: لماذا استعجلت الرحيل؟ ما انتظرناه عمرا طويلا قد أتى، ليتك كنت معنا. تركت كثير، تركت أهلي وأخواتي وذكرياتي، تركت ريحته هنيك، تركت كثير. أكيد بدي أرجع سوريا، أرجع سوريا تكون سوريا بلا استبداد، تكون سوريا حرة من كل الاستبداد، من كل الأطراف، من كل أشكال الاستبداد. وارجع بدي اروح على حمص، أكيد بدي اروح على حمص. بدي اطلع زور عدنان.